إذا كنت تخاف على ملفاتك في جهاز الكمبيوتر من الفقدان، فبإمكانك عمل نسخة احتياطية على هاردسك خارجي لجميع ملفاتك وبشكل سهل وبسيط. كل اللي عليك تسويه أولا تتأكد أنك ربطت في جهاز الكمبيوتر هاردسك خارجي، وبعدها تروح على إبدأ وتكتب إعدادات، تختار الإعدادات من هنا، وبعدها تحدد التحديث والأمان. الآن من القائمة اليمنى تختار النسخ الاحتياطي، وبعدها تضغط على إضافة محرك أقراص. الآن تظهر لك الهاردسكات المرتبطة بجهاز الكمبيوتر عندك. تحدد وحدة التخزين اللي تحتاج أنك تخزن فيها النسخة الاحتياطية الخاصة بك. الآن تم تشغيل النسخ الاحتياطي الدوري، وسيتم حفظ جميع الملفات خلال الفترة القادمة. وبإمكانك الضغط على خيارات أكثر لبدء النسخ الاحتياطي الآن بالضغط على النسخ الاحتياطي الآن. وكذلك بإمكانك عمل النسخ الاحتياطي بشكل متكرر عن طريق الضغط على هذه النافذة وتحديده سواء كل 10 دقائق أو كل ساعة أو كل يوم. ولكن تأكد من إضافتك الملفات اللي تحتاج عمل نسخ احتياطي لها عن طريق الضغط عليها، وإضافة المجلدات عن طريق الضغط على علامة الزائد هذا. الآن لو عملت فورمات للجهاز وحذفت جميع ملفاتك وتريد استرجاع النسخة الاحتياطية اللي في الهاردسك، كل عليك تسوي ترجع على هذه الصفحة وتنزل تحت، وبعدها تضغط على استعادة الملفات من النسخة الاحتياطية الحالية. الآن مثل ما نلاحظ ظهرت عندنا جميع النسخ الاحتياطية اللي موجودة الآن في الهاردسك. بس تأكد قبل عمل فورمات أن الهاردسك أصبح فيه جميع الملفات اللي تحتاجها. أما إذا كنت تستخدم جهاز من نوع ماك، بإمكانك كذلك عمل نفس الطريقة عن طريق الذهاب على شعار التفاحة وبعدها الضغط على تفضيلات النظام. الآن اضغط على تايم ماشين وبعدها اضغط على اختيار وحدة التخزين. لم تظهر معك جميع وحدات التخزين المرتبطة بالجهاز، اختارها بعدين تضغط على يوز ديسك. لم تظهر لك نافذة تخبرك أنه يجب عليك مسح البيانات حتى تستخدم وحدة التخزين كناسخ احتياطي لجهازك.